اليوم أنت قادر. خبر الناس ووعيهم. في حال القذف بالسارين أو أي مواد كيميائية، غسلوا عن الجلد بكميات كبيرة من المي والصابون، وغسل العيون بالمي لمدة 10 ل 15 دقيقة إذا شعرت بحرقة بالعيون وإذا الرؤية مو واضحة. اليوم أنت قادر. خبر الناس وعيون. سوريا لي، سوريا لك، سوريا إلنا كلنا.